عن أي سيادة تتحدث وأنت حتى إلى الآن ليس هناك وثيقة تدل على استقلالك، بل أن الاستقلال الذي منح لك إذا كان يسمى استقلال هو عبر استفتاء مثل هذا، تصويت. يا مطبع، انت تحكي على الجزائر. كيف نحكيو على الجزائر رانا نحكيو على 132 سنة من الاستعمار، 7 سنوات ونصف ثورة متواصلة، أكثر من 1.5 مليون شهيد. هوني يا مطبع يلي بايع القضية، ما تنجم كان تقدر وتحيي الشعب الجزائري العظيم لقهر العالم الكل. شئت أم أبيت، تبقى قصة هذا النضال ضد المستعمر فخرا لكل العرب، لتعرفك الرجولة والشهامة عند الشعب الجزائري. زاد نحن الشعب التونسي خذينا استقلالنا ضد نفس المستعمر الفرنسي. هوني يا مطبع نحبك تحطها مليح في راسك، رانا بربر، رانا موش يا رب، دمنا سخون وما نخاف كان من رب العالمين. والقضية الفلسطينية jamais نبيعوها ليوم الدين. رانا نحكيو على قضية إنسانية، خواتنا الفلسطينيين اللي من عام 1948 وهم يناضلوا ضد الكيان الصهيوني، آلاف ماتوا واستشهدوا في سبيل حلم واحد، حلم يشوفوا تحرير القدس، تحرير أرض الأنبياء والشهداء. وانت اليوم يا خليجي يا غبي يا بهيم تقف اليوم مع أمريكا في وجه جمهورية إيران الإسلامية، إيران اللي طول عمرها تحارب في ذوكم اللي ما يتسموش. يعني يا غبي يا بهيم، أمريكا اليوم تلعب بيك كيما الماريونيت. يعني جات أمريكا شبكتكم مع إيران وخلتكم تاكلوا في بعضكم، تقتلوا في بعضكم، وانت اليوم جاي تحكي لي على الاستقلال وعلى الشعب الجزائري، الشعب الأحرار. تي انت اليوم مازلت تابع لأمريكا وتبني فيك منشآتها العسكرية كيما تحب، وتاخو منك نسبة من الانتاج متاعك للنفط والغاز وحتى مرابيحك من التصدير، وتجي تحكي لي على الاستقلال. يا مطبع يا مطبع. انا عارف بعد الفيديو كلامي مش باش يعجب برشا مطبعين كيما الفراعنة اللي يدعموا في الخليج. يا عمي شوف، ما تهددنيش تقول لي نحي لك المتابعة ولا نخليها. يا ولدي طز في المتابعة، انت بايع القضية، نحن jamais la vie نبيعوا القضية، وما تخوفنيش. إن ينصركم الله فلا غالب لكم. فهمتني يا فرعون؟ آه والله حاشا مكة والمدينة، قاع الخليج تبقوا zéro بلا قيمة، رخاص. بعتوا القضية، بعتوا اخواتكم المسلمين في غزة، العراق، سوريا، ليبيا، دمرتوهم، وتم طمعين في الجزائر، طمعين في خيرات الجزائر. ايش نقول لك؟ كما قال الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون: من يمس تونس فقد مس الجزائر. ونحن بالمثل، خاوة خاوة، رانا بلاد واحدة، ورانا بربر مشنا عرب، دمنا سخون وما نخافوا كان من رب العالمين. jamais نبيعوا القضية، OK؟ وتضربونا على الطيار. تبقى الأسود أسودا والكلاب كلابا. يا مطبع، السلام عليكم.